شوفوا كده يا جماعه معايا، انا اول مره فتحت الجهاز خالص كان بالشكل اللي موجود قدامنا. ايه اللي قدامنا كده وايه اللي مختلف عن الويندوز؟ مفيش او الشريط اللي كان تحت في الويندوز، التاسك بار اللي موجود فيه النوافذ اللي انا فاتحها مثلا او البرامج اللي انا فاتحها موجوده تحت. لازم يبقى فيه ستار اللي احنا بنطلع منها القايمه، كان من اهم الحاجات اللي موجوده فيها الكنترول بانل مثلا. طيب الاقي فين الحاجات دي؟ انا الشريط عندي زي ما انتم شايفين اتنقل فين؟ بقى فوق، وبقى اسمه ايه؟ منيو بار، ما بقاش تاسك بار، ده بقى اسمه منيو بار. لو انتوا واخدين بالكم حضراتكم كده هتلاقوا في اسماء منيوز كده موجوده فوق. اسماء المنيوز دي هتبقى مختصه باسم البرنامج اللي اولا قبل اسماء المنيو انتوا شايفين علامه الابل، التفاحه اللي قدامنا المقطوعه دي شايفينها على الشمال خالص واقصى اليسار. التفاحه ديت يا جماعه مكان ستارت اللي كانت في الويندوز، تمام كده؟ يبقى التفاحه دي مكان ستارت اللي كانت في الويندوز. انا لو رحت دلوقتي ضغطت عليها كده هتديني اوامر زي اللي كانت موجوده في ستارت. اهم حاجه فيهم السيستم بريفرنسز اللي هي بدل ايه بقى؟ بدل الكنترول ايه؟ بدل الكنترول بانل. ادوس عليها كده ادي ايه؟ السيستم بريفرنسز. ولو انتوا تفتكروا الحاجات اللي كانت موجوده في الكنترول بانل هتلاقوها تقريبا حاجات قريبه من الحاجات اللي ادي عندي مثلا الكيبورد اتحكم فيها ازاي؟ الماوس اتحكم فيه ازاي؟ الديسبلايز اتحكم فيها ازاي؟ الابيرنس، ديسكتوب، الدوك ده هنتكلم عليه دلوقتي. الدوك ده اللي هو ايه؟ الدوك دي اللي هي ايه؟ يعني رصيف المينا، ده ترجمتها حرفيا رصيف المينا. هل انا عندي مينا هنا وفي سفن وعايزين رصيف ليها؟ لا، انا عندي رصيف كده او مساحه، المساحه دي بحط عليها بضايع، البضايع بتاعتي بتبقى البرامج او النوافذ اللي انا فاتحها. يبقى دي هتعوض لي عن التاسك بار اللي احنا كنا بنتكلم عليه اللي كان بيظهر لي في الباتونز بتاع الايه؟ بتاع البرامج وبتاع النوافذ اللي انا فاتحها. تمام كده؟ هوريها لكم دلوقتي. انا بس حبيت ايه؟ اوريكم ان انا من هنا ممكن اخش على الكنترول بانل بتاعتي اللي هي اسمها سيستم بريفرنسز. تمام كده؟ انا هقفلها دلوقتي خلاص. انا عرفت من هنا ان انا اروح على الكنترول بانل ازاي من عند الابل دي. تمام؟ لو نبص جنب الابل عندي مكتوب ايه؟ اكروبات. الاكروبات ده اللي هو ايه بقى؟ برنامج مفتوح دلوقتي، في برنامج معين مفتوح معايا دلوقتي. البرنامج دوت هيبقى دايما موجود هنا اسمه، وهيبقى موجود جنبه المنيوز دي. شايفين المنيوز دي يا جماعه؟ المنيوز دي موجوده هنا، انما المنيوز دي هتتغير تبعا للبرنامج. يعني انا دلوقتي شغال على الاكروبات ده، لو انا رحت تحت مثلا كده فتحت الفوتوشوب او انا بفتح كده الفوتوشوب، تمام؟ المفروض ان الكلمه اللي فوق اكروبات دي تتغير، وبعد كده المنيوز اللي موجوده جنبها كلها كمان تتغير تبقى المنيوز. لو كان عندي اي برامج تحت هنا كده، انا اي برنامج انا مثلا ايه فاتح مثلا البرنامج ده السفاري ده اللي هو زي الاكسبلورر كده، خلاص زي الانترنت اكسبلورر اهو، ادي برنامج. خدتوا بالكم؟ بصوا انا لسه الفوتوشوب مفتوح ورا اهو، بس انا عشان اللي انا ماسكه دلوقتي هو السفاري بقى الاسم فوق ايه؟ سفاري والقوائم بتاعت السفاري. طيب انا هقفل ده خلاص. احنا عرفنا كده الشريط ده بتاع ايه. دلوقتي بقى البضائع اللي احنا قلنا عليها دي اللي هي البرامج بتاعتي والايه؟ البرامج والنوافذ اللي انا فاتحها. لو نزلت تحت خالص كده في اسفل الشاشه من تحت خالص وسبت الماوس شويه واقف هيروح طلع لي الدوك بتاعي اللي هو الرصيف اللي انتم شايفينه ده، والرصيف ده موجود عليه مجموعه البرامج بتاعتنا، وفي الاخر خالص موجود الايه؟ الريسايكل اللي هي هنا اسمها ايه؟ تراش. تمام كده؟ يبقى التراش ديت لو انا عايز امسح حاجه او برنامج معين ممكن ادوس على التراش دي او ادوس عليه كليك يمين واروح على تراش، ادوس تراش سند تو تراش. لو انا عايز اغير اعدادات اللغه شايفين العلامه اللي فوق دي اللي هي العلم الامريكي دي، العلم الامريكي دي ايه؟ انجلش. لو ضغطت عليها كده هلاقي في عربي اللي هو الهلال الاخضر ده، لو دوست عليها يبقى اللغه اتحولت للانجليش. وطبعا عندي بقى هنا التاريخ بتاعنا والوقت والحاجات اللي طبيعيه. طيب فين بقى الكمبيوتر اللي انا قلته؟ مش احنا عندنا لازم يكون في هارد، والهارد ده عليه بيانات، مش في وحده تخزين؟ هو الجهاز ده شغال ازاي؟ طيب وحده التخزين دي انا عندي هنا في اليمين خالص فوق كده حاجه اسمها ماكنتوش اتش دي اللي هي هارد ديسك. تمام كده؟ اضغط على ماكنتوش اتش دي هيفتح لك حاجه زي النافذه بتاعت برامج النوافذ اللي هو الويندوز العادي. ومن هنا انت شوف بقى ايه بيقول لك الديفايسز اللي عندك. الهارد ديسك ده يعتبر ديفايس. عندي تاني حاجه اسمها بوت كام. انا حاطط دلوقتي فلاشه زي ما انتم شايفين اللي هي كينجستون دي. لما تكون حاجه ملحقه بالجهاز يعني حاجه داخله من التوسعات اللي هي اليو اس بي هتبقى موجود قدامها علامه زي اللي احنا شايفينها. او برضو لو كان عندي سي دي هايه في الجهاز هتبقى برضو نفس العلامه اللي احنا شايفينها. نفس العلامه دي هلاقيها دايما قدام الحاجات اللي انا مدخلها للجهاز. العلامه دي تعمل لي ايه؟ لما ادوس عليها انتوا عارفين السيف ريموف، لما نيجي نعمل سيف ريموف للفلاشه قبل ما نسحبها من الجهاز فانا بدوس على العلامه دي فتقوم تعمل لي سيف ريموف وتقول لي اسحب الفلاشه براحتك. خلاص انت دلوقتي الموضوع فيه امان، مش هيضيع لك اي حاجه. من في عندي بليسز بقى اماكن ثانيه على الجهاز، اهمهم ايه بقى؟ الديسك توب دي باينه قدامي من بره. لو انا عايز اشوف محتوياتها هنا مفيش مشكله، ادوس عليها كده هتجيب لي محتوياتها هنا اهو، باستثناء طبعا محتوياتها باستثناء زي الهارد ديسك يبقى هو بيجيب لي محتويات بس اللي على الديسك توب. الدوكيومنتس دي لو انا عندي ملفات بخزنها في الدوكيومنتس اللي هنا في فولدر اسمه دوكيومنتس. ماشي كده؟
اهم حاجه عندي زي ما بقول لكم ايه، ابلكيشنز دي اللي هي التطبيقات اللي متسطبه على الجهاز عندي. اي برنامج بقى حتى لو انا ما لقيتوش في الدوك من تحت، لو ما عليهوش البرنامج، لو انا عايز اعرف اجيب البرنامج ده منين، يبقى هفتح الهارد ديسك بتاعي واروح على ابلكيشن، وفي قلب الابلكيشن هلاقي ايه؟ ادي مجموعه البرامج اللي زي ما حضراتكم شايفين، كل البرامج دي موجوده عندي على الهارد ديسك بتاعي او على الجهاز بتاعي. طيب عندي بقى بيساعدني كمان، انا كان عندي في الويندوز في ايكون فوق كده اسمها سيرش، ادوس على سيرش دي كانت بتفتح لي برضه سايد بار كده زي السايد بار ده، بس يديني اوبشن ان انا اكتب فيها مثلا معلومات او حاجه عشان ابحث عنها. انا عندي وسيله ثانيه ممكن ابحث من هنا، شايفين اللي فوق ده ممكن ابحث منه، او بقى في واحد مش عايز يبحث عن حاجه معينه بس هو ايه، عايز مثلا يدور في صوره، فاقوم انا ادوس على اول ايمجز دي، يقوم يقعد يدور في الهارد بتاعي كله على حاجه فيها صور، يقوم يطلعها لي قدامي، اشوف الصوره اللي انا عايزها وافتحها واتعامل معاها زي ما انا عايز، واخد منها كوبي. ولو الدوكيومنتس اللي عندي كلها برضه عايز اشوفهم، يجمعهم لي الدوكيومنتس كلها. لو الموفيز اللي عندي، لو انا عندي افلام او فيديوهات ولا حاجه انا عايز اشوفها برضه كلهم مع بعض، اقوم يجيبهم لي برضه من اول موفيز. لو انا عايز اعمل السيرش ده، اشوف اخر ملفات انا او انا اشتغلت عليها النهارده مثلا من تو داي، لو يستر داي. طيب بالنسبه لوسائل العرض اللي قدام، انا عندي الايقونات ظاهره زي ما حضراتكم شايفين كده، انا ممكن اغير الفيو بتاعهم منين؟ من الايقونات اللي موجوده فوق دي، زيها برضو كان موجود حاجه زي كده في الويندوز، هي دي بتديني نفس العمل بالظبط. لو بصينا تحت كده، يعني انا دلوقتي ايه، هروح مثلا على الماك ده، اخش مثلا في، انا دلوقتي داخل هنا، كان في الويندوز كنا نلاقي فوق كده مربع حواري كده، وبيقول لك المسار اللي انت ممكن لو عايز توصل للملف ده عن طريقه تروح له ازاي. يعني يقول لك مثلا انت دخلت على ماي كمبيوتر وبعد كده في سلاش، بعد كده دخلت على السي وبعد كده في سلاش، بعد السي دخلت على الفولدر مش عارف اسمه بروجرام فايل في سلاش، وجوه البروجرام فايل دخلت على ادوب وفي سلاش، وجوه الادوب دخلت على فوتوشوب وفي سلاش. المسار ده الاقيه فين؟ المسار اللي انا كلمتكم عنه ده الاقيه فين في الماك؟ تحت خالص زي ما احنا شايفين كده. بصوا ادي ايه من تحت كده، عندي ايه؟ ماكنتوش اتش دي، وبعدين انا داخل جوه فولدر اسمه ليندا الستريتور سي اس 5. هيقول لي تحت هنا كمان ايه؟ يديني معلومات بسيطه كده، يقول لي ايه؟ انت عندك ايتم واحد هنا في المكان ده، وفي عندك مساحه افايلبل كام؟ 10 جيجا، ممكن كمان تحط حاجه معاك. خلاص بيبقى مديني ايه؟ معلومات كده بسيطه. طب اذا حضرتك حبيت تكبر البريفيو بتاع الشكل ده، انا عندي هنا ايه؟ الزوم بتاعي اقدر اكبر البريفيو، بس طبعا البريفيو مش هيفيدني في ايكون. مثلا لو انا مثلا ايه، صور مثلا زي كده، انا عندي مجموعه صور، مجموعه الصور دي ليها بريفيو معين، فانا عايز بقى ايه عشان اشوف بالظبط يعني ده اللوجو ده بتاعي، انا عايز اكبر. يبقى ده كده ببساطه ازاي نتعامل مع الماك بتاعنا. الاختلافات بسيطه جدا، الويندوز زي ما حضراتكم شايفين، بس هي برضه هتيجي بالممارسه.